دابا هذه نحله واش دارت؟ شو ودنيك كيوليو حمرين. الله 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 على راجلي مسكين. اه يا قلبي. الله الا عتي عتقوك بعدا، والله الا عتقوك. والله العظيم. هادشي كله سبابه ايش؟ نحله. نحله. اقسم بالله. والسبب الخوت. الثاني؟ كنبان انايا. كتبان. والسبب الثاني، لا لا، راه نقص اللون، راه ما كانش. نقص، اه. لا لا، هادشي كي وليتي قبيله. هذا الكيس، ها شوف. عرفتي كي وليتي قبيله. والله الا عتقوني في الحي الحسني، الله يجازيهم بخير. السبب الاول نحله، السبب الثاني انا مدياك باغا ناكل الكبال حدا البحر. اه الخوت، مشينا العين ديال جالسين تما. واحد البلاصة فيها ال gazon. وهي تقرصني واحد النحلة الخوت، قلت لها هاني، حتى انا صغير كنت كيقرصوني النحل عادي والله. قلت عرفتي لها راه تا هاني، عينيك ولاو حمرين في راسك. عيني ودني كلشي شويه. والله الا عينيك ولاو شوية حمرين. بديت كنحس بلساني بحال دكيتي البرد ديال البنج هنا، فمي تبنج، لساني تبنج، صدري بحال صافي. هنا فاش كنديرها كنحس بهنا تخنقت صافي. لا راه عرفتي هنايا اللون هنا كان، عرفتي كيف كان، وليتي كلك هنا بزاف. دابا راه يلاه بدا كيرجع فيا النفس، شوف عرفتي يعني. تبدل اللون دابا، راه بديتي كترجع اللون صراحة ديالك هاد الفيديو الطبيعي. هاد الفيديو درناه تحسيسي، قسما بالله ما تضحكوش مع النحل. الناس اللي قرصهم النحل، بالنسبة للنفاخ نشوف يدك، بالنسبة للنفاخ الا تنفخات لك البلاصة بحال ما تضحكوش هكا مع النحل. راه شوف، هو النفاخ كيكون عادي، ولكن الا شداتك الحكة بزاف والخنقه، مروان راه ما كاملاش نص ساعة هادشي كامل وقع ليه. وجاب الله، عرفتي شوفي سبحان الله، راه كيقول لك رب ضارة نافعه. هو ان وقعت لي دابا هذه في عين دياب، شنو قال لي الطبيب؟ قال لي راه كون كنت في شي بلاصة بعيدة راه كان ممكن يكون الخطر كبير وما عندكش كيفاش تدق البرا. قال لي هاد ال corticoïde بقى ديرو في جيبك وخليه محتفظ به جوج ولا ثلاثة ديما عندك، ربما تكون في شي بلاصة بعيدة على السبيطارات. وبالاخص دابا الصيف ال piscine والبحر وهذا كيكون النحل بزاف، خصنا ناخذوها. واي واحد عنده الحساسية يديرو بعدوها، النحل راه ما ساهلش. وشكرا لسوسن في البلاصة حتى هي خدمتها نقية في البلاصة اللي دات لي، قالت لي في العرق باش دغيا تمشي باش تعطي افضل احسن من العضل. الحي الحسني اللي كانوا صراحة في البلاصة دخلوني في البلاصة les urgences، شكرا لكم بزاف. واش غادي نقول؟ ردوا البال، ردوا البال، ردوا البال، ردوا البال، راه النحل ما ساهلش. كنت غنمشي لك ليالي، كنت غنمشي لك. الله يحفظك. كنت غنموت لك ليالي. الله يحفظك، الله يحفظك. شو ودنيك كيوليو حمرين؟ دابا هذه نحله واش دارت؟ عرفتي ظهرك راه تا هو ولا بحال.